اللي يبغى يشتري اغراض من Rocket League عندك موقع Rocket League Exchange، الرابط في الوصف، وال credit عندهم ارخص من اللعبة، فاي احد يشتري لا تنسى كود VSL راح يخصم لك 3%. الموقع متوفر فيه كل شيء يخص Rocket League، سواء على Steam، Epic Games، PlayStation، Xbox. يعطيكم العافية، الرابط في الوصف. السلام عليكم، اليوم جايكم مقطع جديد. اليوم مقطعنا Rocket League مختلف، اليوم ما في سيارة جديدة ولا شيء جديد، معنا سوما قديم من الاخر يعني. هلا والله بسوما. خلنا على ال game على طول عشان ما ناخركم، يعني عشان ما ناخذ من وقتكم، خلنا على ال game. راح نلعب تيمور. كم مقاطع، كم تبي النتيجة؟ كم ابي اشتراك؟ مرة يعني. شوفوا شباب، اذا فزنا اول game اشتراك على طول. ها اشتراك وين؟ عندي نبو سوما، عندي كل الشباب. okay خلينا نشوف بعد. دايخ كافر دايخ يعني، شوف. اوه Europe ذا. اي دايخ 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 bro، جوي يا bro. الله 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 الله. لا يا اخي، يلا هناك 900 بس مو يا bro. خلص ال boost والله، انه خلص ال boost والله. الله يبارك ال boost. الله عليك، عندي جولك double touch. okay والله بعيدة. اسفين اسفين، مالي بالفيكات انا. هذا شوف هذا ضيع. السلام عليكم، تفضل. الله عليك. الو، اللي سويت flip على ورا تقول والله bro. لازم نعطيهم وجه شوي عشان يستمتعوا في ال game، بعدين تفلسفت فيها نصدمهم. ما عليه ما عليه bro، ما عليه، تصير كل العوايد تصير. الحمد لله. والله مكانك كان غلط، ما عليه bro. مذر فذر تفصل شيء ولا السلام. حلو يا لاك، مرة ثانية ادخل مدريس، الله يعطيك العافية. والله هو انا حاط اثنينهم. الله عليك. تقول خذ بطق الكورة، والله الكورة عندي teleport اقسم بالله، ما ادري ايش قاعدة تسوي الكورة. ترقص يا الله. خذ ال boost زخ ولد ولدها. لا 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 لا. عليك روح. تكفى. تقول تكفى. شوف انا بجيب جول بس مو بالحين. مو اليوم ابغى boost. بلف شكلك. okay ما معي boost والله، ما معي boost. سوما ايش تبي اسوي؟ قل لي علمني. الله الله الله، روح. الله اكثر، الله تكفى. بلف شكله. يا الله save rematch rematch يا ابن rematch يا ابن. خلينا نشوف بيصدم. الله عليك، هلا والله لك. الله ما عليه ما عليه. حلو عندك؟ ودي انك صادم عشان تكون عندي يعني. okay ازهل ازهل جولك. لا لا مو بالحظ كذا عاد، مو بالحظ كذا، نوزل له بس. سبحان الله رسمه صارت سومه قدامه، هذه ما لو نتمنى ما جت. روح فيك يمين. ها يلا ازهل. لا قلت فيك يمين. انا تقول وش بقول؟ مخي برمج شيء ثاني. مخي فيك يمين يعني؟ مخي برمج انك بتشوفه تو وتخلي تناول يمين. okay هذا ايش فيه؟ ايش فيه؟ كيف فجر؟ نفسه اللي فجرك. ما والله ثانية ثانية يا ابو سلوم. هذا ايش فيه كذا؟ لعب مريض ذا. لا تكفى هدف. يوه كنت بسوي حركة pre flip. فهمتك فهمتك. الله قهر. تكفى. اي ال fake اي ال fake. لا ما عم boost يقطع شكلهم. ما بيتفجر. shoot. لا خله لك. لا لا كانت نية لي هذا assist يعني. ناوي يفجر. كيف ال assist؟ والله تحلم، والله تحلم. تكفى تكفى. nice shot. انتقمت جبت جول. هذا يا عيني شوف ال assist بس. انتقمت والله assist يعني. والله صدمت في وقتها، اقسم بالله في وقتها. zero. فجر. خلي يفجر، خلي يستانس. بخش بخش بخش. خرشاه والله يا مطها يمين. روح يا حرام. سلق طلقه. لا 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 لا. اوه حلو حلو. برا. اشوى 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 اشوى. ما معي boost. بلك لك. برجع. برجع. تبليك الوضع هنا. ايوه في طقه ثانية. ما عندي ما يخسي ويعقب. GG well played. والله game جميل، game جميل صراحة. والله كانت بتصير multi kill. ايوه ايوه جولك يا bro، ايش قاعد تسوي يا bro؟ I don't know. بس هو متحمس شوي شباب. صدق جول علينا عادي يعني، عادي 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 تصير. لك عيني طالع معك يا okay. وخرت عنك والله، وخرت عشان ما هذا. الكورة ورا، الكورة ورا. لك اوه يا ساتر يا ساتر. ثاني بدون ما تشوف. ما معي boost. 0-0. ما عليك خش اي شيء. لك يا ساتر الزاوية. حط زوايا صعبة بس ما تنصد. تأخرت قد fake انا بخرب عليه. shoot. الله عليك. طالع انا. والله يا bro حرام تروح الهجمة كانت حلوة. اوه الزاوية بس ما في boost. نسيت انه ما في boost يوم نطيت. بسم الله. okay. قريت. ما قريت. بس هذا كان مقطع اليوم ان شاء الله. ما كيف حالك؟ اخي بلوكي. طيب بلوكي بلوكي قاعد ابلك انا. لك قايل لك لك لانه بيعطيك. يا عيني ما ادري ايش صار الان فجرني. ابا يريد ابا يريد. والله nice. سويتها والله. قرأ بس okay goal goal. يا عيني الشوته. ما عليك تدريس هذه. والله ما توقعتك تضبطها، انها كانت بعيدة، تبى اشغله بلاحقه والله ما اخليه. لا تفرق الا اذا كنت لحالك كذا انت مضطر. تخسر تلمسها. لا ما ابي. ما نقدر اصلا. ليه ما اقدر؟ خايف انك تزربها. nice والله game حامي 6-4 باقي دقيقتين يا ساتر كم توصل؟ يا ساتر ابلع 7 الحين. وش فيك يكفك كذا يا bro؟ يا اخي قاعد اسولف. صرف تجي ولا؟ لا ما تجي. More than this. والله اعطاني الصح. اوه GG. اوه ال game. امشي والله بغيت تبلكني انت بس الحمد لله. لا لا بعدت عنك. الخمم. بغيت تشيلني انا مع الكورة. عليك مدروسة. No boost. هذا يلاحقني يبغى يفجر له ايش يبغى يسوي؟ والله ما فهمت له. يا ساتر. يا خلاص خلوني في حالي. زاوية. يا ساتر. يمين تبي تسوي؟ اكسر. الله عليك. والله ملقلق يعني ما نقدر نقول له شيء. والله ملقلق بعد. هذا ايش فيه والله مرة. لا لا. هدي هدي. الله عليك. اوه اللمسة ما اتوقع اني بروح هنا ولا ايش؟ خش خش عليه لا اوديك بحر ميت. يلا اعطيتك assist وينك؟ يلا احاول اسجلها. دفيتهم ترى والله. لازم تنقيشه لازم. يجي يعطيكم العافية على المشاهدة، ان شاء الله استمتعتوا، يا رب الكره تطيح. بس قناة سوم هذه يعني description، بس ال game. اشتركوا وانتم مشتركين. سلام عليكم.